أو هي أحلى صوت؟ لمين حيكون الاسم المكتوب جوه الظرف؟ رضوان، إيمان، فهد أو مهدي؟ ومين صوت له الجمهور اللي أنا قلبي بيدق بصراحة؟ مين هو يا ترى مدرب أحلى صوت للموسم الخامس من ذا فويس؟ عايز تشوف؟ مهدي يا عياش! مبروك مهدي أحلى صوت في الموسم الخامس من ذا فويس. مبروك للمدرب راغب علامة. مهدي أنت فزت بألبوم غنائي من إنتاج بلاتينم ريكوردز. يلا تعالوا بقى كلنا. مش عايز تكسبوا ولا ايه؟ مشاهدينا